بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. مرحبا بكم في درس جديد من دروس الطب البديل الذي قلنا إنه مستخلص من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن تجارب العلماء والحكماء والأطباء في سالف الأزمان. ووصلنا عند المسائل المتعلقة بعلاج السعال والإنفلونزا، وخاصة التي يصاب بها الكثير من الناس في وقت الشتاء وربما في غير وقت الشتاء. وهنالك أدوية وعلاجات كثيرة لهذه المسألة، ولكن هنالك خلطة عشبية طبية من المجربات في هذا الشأن بإذن الله تعالى. وهذه الخلطة تتكون أولا من 3 ملاعق كبيرة من عشبة الزعتر المجفف، وأيضا يضاف لها ملعقة من مسحوق الزنجبيل، ملعقة كوب من مسحوق الزنجبيل، ويضاف إليها ملعقة كوب من مسحوق النعناع، ثم يخلط الخليط جيدا، ثم يضاف عليه ملعقة طعام من عصارة الثوم، ثم يضاف جميع هذا الخليط إلى كوب من الماء قد غلي على النار غليا شديدا. كوب من الماء المغلي، هذا الخليط يضاف إليه ويخلط في كوب الماء الذي غلي على النار غليا شديدا، ثم يترك حتى يبرد، ثم يصفى ويوضع في قارورة زجاجية، ويؤخذ منه 3 ملاعق إلى 4 ملاعق طعام في اليوم للذي يصاب في السعال والإنفلونزا وانسدادات الأنف وما إلى ذلك من أمراض الشتاء المتنوعة، وحتى لالتهاب اللوزتين وما إلى ذلك، فإنه نافع بإذن الله تعالى. وقبل كل ذلك وبعد كل ذلك يجب على المسلم أن يتوكل على الله عز وجل في كل دواء يتداوى به، وفي كل شيء وفي كل أمر، فالله هو الكافي والله هو الشافي والله هو المعافي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.